محمد جاي تاب هي مسابقة رقم 2. المسابقة رقم 2 جاهزين ولا جاهزين؟ نبدأ بالصبيان ولا بالبنات؟ مين اللي هيكسب فيها، الصبيان ولا البنات؟ نبدأ بالبنات ولا بالصبيان؟ اوكي بالصبيان. ادي وشك جميل للناس. بص رجليك يا حبيبي، حلو شايف رجليك كويس؟ اه. قول لهم دول كام؟ نهار اسوح نهار اسوح، انت شخلي فيها الليمبي ولا ايه؟ دول اربعة؟ انت على كده بتمنع ولا ايه؟ انت يا ابني بطل تضحكني، بطل تضحكني. خليك ساكت. قال تسعة ليه؟ عشرة. الواد ده ما بيعرفش يعد خالص، مهنج مالكناش دعوة بيه. خلاص خلاص، أنا كنت بهزر معاه، هو عارف إن هما اتنين بس هو بيهزر معايا، هو دمه شربات يعني. أستاذة نعمل مسابقة؟ اه. نخلي الواد ده يبتدي ولا سيادتك؟ اي حد. نخلي الراجل ده يبتدي؟ اه. بس انا ما قلت الواد كان مبصص لي بصه كده خفت. يوم يلا ادي وشك جميل للناس وقول يا شاويش يا اللي ماشي هش الوسع هش. قول يا شاويش هز الوسع هش. الواد ده بيكروت. تاني يا شاويش يا اللي ماشي هش الوزة هش. يا شاويش هش الوزة هش. حبيبي في جملة ما قلتهاش. يا شاويش يا اللي ماشي هش الوزة هش. Yellow.
والله يا ابني. لا والله يا ابني بقول له لا. أين يتبعك الخلود وأنت سار في تفاصيل المدينة بين بين؟ نهر تفيض بك المتاهة كلما شارفت معنى الضفتين، أرخ السؤال ووردتان تهاجران إلى الرؤى المستعصيات على التجسد في يقين المقلتين. الآن أين؟ هو الشعر جرب، فهذا اتقاد المدى في العيون، فهي ابتكر سلما نحو موتك أو أن تكون. فمن للعيون العذارى اللواتي ارتدينا البريق الخؤون، ومن لافتضاد النجوم العرايا إذا ما اعتصمنا بخفق السكون، ومن للمسافة ما بين كاف وتيه ونون. والموت قرب وهي اعتصر وردة في الوريد، ولا تبقى مثل الشعاع المؤرق عند احتدام عند انبهام الفضاء الشريد، ولا تنصهر كشموع التنهد عند انصهار الوميد الوليد. ستأوي إليك نور الفيافي وتسري بك الروح نحو البعيد. مساء عابر لحزن مقيم، مساء مطل على شرفة، وليل بلون الحنين المعاد، ومقعد صمت بلا بسمة، وسور وأفق بغير امتداد، وقلب تراءى على وحشة، وعين مهيئة للسهاد. فمن ذا الذي تنتشي روحه بأن تتبعثر عبر البلاد، وأن تتمزق في كل ضرب، وأن تترنح في كل واد؟ تناثرت فوق رحيق الأماني، وأسلمت عمري لسجن الفؤاد، وأشعلت روحي بلا جمرة، فما كنت غير انطفاء الرماد. وقلت أعود كطير الأساطير، أمسيت شيخا بثوب الحداد، تدثرت بالحزن خلف جفوني، وأسبلت قلبي أطل الوداد. ومن عجب كيف أغويت نفسي، وكيف أعاود هذا العناد، أنا من رأيت ارتحال الرحيل وأدركت أن التداني ابتعاد، أنا من صحبت المعري ونيتشه وأحسست وسط الزحام انفراد. فما لي انتفاع بصمت الذين مضوا لليقين وطيب الرقاد؟ أليس الكلام ابتلاء الكليم، وهذا الصهيل ابتلاء الجياد؟ سأفتح أفقا على غير مرأة وأسري بليل على غير هاد، أعطق عطر الفناء العجولي وأعصر خمرا بكأس النفاد. قصيدة أخيرة، أنا راحل بعد القصيدة. أنا راحل، لا تسألي كيف التقينا في ربى الصمت البعيدة. أنا راحل، لا تسألي كيف التقينا في ربى الصمت البعيدة، ولتسكني فوق ارتعاشة أضلعي في أنة القلب الشريدة، ولتمتطي دمع المسافر في المدى، ولتشعلي جمر القصيدة. الأفق أغنية يبوح بها الصدى لمدائن الروح الفقيدة، تهوى فراشات التسكع في الفضاء تناوش النار الوليدة. ها
هل في ابتسام الفجر عود للرؤى أم في انطفاء البدر أحزان جديدة؟ شكرا. جميل أن تمنح الأم أولادها فرصة لأن يستمعوا للشعر، ربما تكون هذه البداية والانطلاقة مع الاستماع أو الكتابة للشعر. أيها الشاعر، ربما قال البعض إن الشعر يغنيني عن الغناء والموسيقى والفن التشكيلي حتى. رأيت حجم المسؤوليات الملقاة عليك أيها الشاعر، أنت تأخذ العين والسمع والبصر والفؤاد. أهلا بكل من يأتي إلينا وتزدان الجلسة به وهذه الأمسية. الآن معنا الشاعر سالم الشهباني، فليتفضل. شكرا جدا، بشكر الهيئة العامة للكتاب، اسمحوا لي أنا أقعد قدامين على السلم، مش حركة يعني، بس احنا اتفقنا اتفاق وما تنفذش، فاسمحوا لي أقول للناس دي شعر بعد إذنكم. ولقد ذكرتك والجراح نواهل مني ورصاص الغد يقطر من دمي، ما بقيتش عارف جيش معاوية من علي مسلم ورافع سيف في وش المسلمي، ازاي هواجه ربي وايديا متلطخة بدمك، ازاي هجاوب عن غيابك والسؤال لو تسأله امك، ازاي وايدي بتحضنك وسط الفرح، ازاي سمحت الخنجر يضمك يا صاحبي وابن ابويا وامي، وصرختي وقت الالم ودمعتي وقهري، انا كنت ظهرك في الرصاص وكنت ظهري، مين اللي فرق في الطريق والحلم واللمه، مين اللي قالك اني كافر وان دمي حلال وواجب وان صورتك في غيابي هتبقى تمه، مين اللي قالك اني كافر اقنعك تقتل بايدك غنوتك، انا لسه فاكر فرحتك وايديك بتحضني وانا طفل حافظ جزء عمه، انا لسه فاكر يا صديق، انا لسه فاكر لعبنا والجري في الحاره والزينه والانوار واللمه ساعه الفطار شايلين سجان الكعك والضحكه سياله، انا لسه فاكر يا صديق أول رسالة البنت كتبتها، أول شعور في القلب دب وإيديك بتعدل في قميصي وتبتسم وتقول حب حب، مين اللي علم قلبنا الكره مين؟ مين اللي علم قلبنا الكره مين؟ مين اللي فرق في الوشوش والاسم مين؟ مين اللي خلى موت يهمك؟ احلف برب الكون يا اخويا لان بسطت ايديك بموتي يحرم علي دمك، لان بسطت ايديك بموتي يحرم علي دمك، لله دري يا ابن امي وقلبها المفطور، عكاز ابويا وظهره في الشده، ودي حرب بين الظلام والنور مش حرب بين الايمان والرده، ابو بكر واقف والصحابه طيور، باللين هنوصل غاية الشدة، الفرق الشاسع يا صديق، وانظر بين ايد بتحرق وايد بتزرع وردة، قال الرسول لأسامة بيعاتبه أشققت قلبه يا أسامة، أشققت قلبه، ازاي تواجه ربنا يوم القيامة، ان جت شهادته بلا إله إلا هو ترميك بذنبه، الارض امه وحضنها لابد هيسعنا، ادي الطريق والمدرسة والبيت، وادي كلمة فضلت طيبة بتجمعنا، مديت كفوفي للمياه اسقيك، وقفت شجرة في الشموس احميك، من هد ضلة شملنا ضيعنا، شبكت ايدي ارفعك للسور، وقسمت مصروف الفرح وياك، رمتني ليه بالظلام مكسور؟ رمتني ليه بالظلام مكسور وانا كنت واهب كلمتي لغناك، كان طفل ماشي في طريق النهر شايل في كفه شتلة الرمان، جاله رصاص العدو من الظهر،
شعرة معاوية في قميص عثمان، الفتنة الفتنة والدماء المار. افرح بهذا النصر يا سلمان، الأمة ماشية في طريق أخبر، الأخ قاتل والسجين سجان. شفنا شيوخ شيوخ تعتلي المنبر أخطر من الأعداء على القرآن، شفنا شيوخ تعتلي المنبر أخطر من الأعداء على القرآن. أن الجرح عميق والدم العربي رفيق، لن أنكر أن الجرح عميق والدم العربي رفيق، وبأني قد قايضت الريح على وطني فاختار مماتي لم أتردد، أعطيت الريح الخنجر فأراد الريح الموت الباردة، نزع اللحم فلم أتألم، كسر العظم فلم أتألم، مص دمائي لم أتألم، مد الريح يديه إلى هدب الوطن المخبوء بقلبي فصرخت بكيت اشتست الوديان، تحولت لهيبا ومضغت الريح، لكن الوطن المخبوء بقلبي قطع أوصالي فأتيت إليكم أترجل دمعي، الجرح عميق والدم العربي رفيق. ونطقت باسمك نرجو الهدوء والاستماع الجيد للشاعرة. ونطقت باسمك ثم غبت عن الوجود، يا مصر أنت الوردة الحمراء في دمنا، تعالي واخرجي من أي جرح ترغبين، من القنابل في الغروب، من السنابل في الشروق، كأسا تعتق كل يوم في التعب في وجه سمراء المحيا، كأسا تعتق كل يوم في الوجع في وجه سمراء المحيا في التعب، ثوب الخبيز مذركش بأصابع خمس ورائحة العجين، هنا يمر النيل صديقا أمين، فلتكتبي أني قتيلك هاهنا هاهنا، وقف المغني وانحنى. عظمت نسبا بك الأسماء، أنا إن مدحتك لا تفيك مدائح، ولئن فديتك لا تفي آباء. يا صفوة الرحمن مذ نطفت به وتضوعت بين الورى واسماء، كل الخلائق إن تسامت فترة ستراك نورا والطريق يضاء. أولست من هز السماء عروجه وطء الجلال على السماء مضاء، ميل القلوب إلى رحابك فترة فطرت عليها والقلوب هواء، ونادى خطاك على الثرى من سره ري الحياة ونورها الوضاء، قرآن تمشي والصحابة تقتدي والسلسبيل السنة الغراء، وجعلت في روض البيان أميرهم فإذا الصحابة كلهم وزراء، ورسمت ضربا للهدى ببلاغة وفصاحة يعيا لها الحكماء. أولست من شق الملاك بصدره باب العلوم يعلم النجباء، هم أخرجوك وأنت كف ورودهم والنور في الوجه الرضا لألاء، قلبي فداك وأنت تدمى داعيا وعلى المدى يغرى بك السفهاء. عتاس يعرف أنه لنبيه والكرم يشهد والحصى والماء، ما دمدمات الأرض إلا غضبة وملائك الرحمن والأجواء،
لكنك المبعوث فينا رحمة من رحمة ما مسها بغضاء. فرجوت ربك لا يميت قلوبنا، فإذا القلوب لنوره أسراء. لا شيء يسهل وصفه هدهم، ومن جلل الصفات الحرف والشعراء. فصغير فضلك للفضائل سيد، وغراس عفوك أنتم الطلقاء. أنا لا أسوق لنور نورك حجة، كي يبهت الكفار والجهلاء. تحتاج كيف وأنت من علمتهم منع الأذى ما استشرت الأقذاء. والطب خلفك حابيا متلعثما، ليقر طبك والبلاء سقاء. علمتهم أن الحياة غراسهم، ولهم تعد الجنة الفيحاء. من علم الدنيا بنور حيائه، الله يمنع للورى ويشاء. لكم استعنت بطب وصلك شافيا، فشفى العضال وأورقت عجفاء. وإذا تضيق أضأت نورك في دمي، فتكاشفت من عرقه الظلماء. فأنا المريد صبا لشربة لا ظما، يا ساقيا والعاشقون ظماء. ناولت مدك مترعا في رحمة، وسألت تحت العرش والفقراء. وبسطت ودك للضعاف تفيأوا، وتسامقت في ظلك الأفياء. فصل المريد إلى مقام الكشف إن تأذن له، يا أيها الوجاء. أشكو إليك بما تفيض جوانحي، وإليك بعض الله مدرجاء. المسلمون ديارهم ضاقت بهم، وتناهشت لحم الكرام جراء. وطئت تتار ديارنا، أورادنا ذبحت هنا ودمشق كالفيحاء. برما يرف صغارنا ذبحا بها، رف الحمائم والمدى خرقاء. من للصغار على اللظى تكوى الوجوه ونورها، وتقطع الأعضاء. أحبابك الأولى بنور رسولهم، لنظنهم وترا وهم فرقاء. فاشفع لنا عند العليم، فكم ترى أحبابك استمر الذنوب وباء. لو كنت حيا بيننا لبكيتنا، حتى ارتوت من دمعك الصحراء. رأس المؤذن عندنا مقطوعة، صار الأذان بأمرهم ما شاء. والفرح ما ذار الديار لصبية، لا جرم إلا أنهم أحياء. لم تكتحل عين البنات، ففي المكاحل عظمنا والملة الغراء. بوح المريد بديل قطع وريده، فالساق تنمو والسموم لحاء. سالم احنا لنا عندك دقيقتين. انا قلبي قال يا خبر، تهت في زمان العبر وشفت منه العبر. الهم فيه عبر، حللت في المختبر وكشفت على قلبي. قال لي الطبيب علتي يا خلق من وحدتي وقلة الاحباب. بفتح سبع ابواب، سبع شعوب اسمي، جسمي مياه وتراب لكنه لا مخدر. انا اللي جيت الحياة بضحكتي مبدر، الحزن فاض هدر، مش حوجة نتقدر، وكل شيء مكتوب بالسنتي متقدر. من قلبي هج الطير تايه بلا مرسى، سلمت بالخمسة وحلفت بالعشرة. صاحبت ناس ذهب ذهب، وعرفت ناس قشرة. العشرة ما تهونش إلا على الخاين، في الوش هو باين. طيب أمير صادق أبيض كأنه مراية، في الظهر سلاية، وادي الحكاية لغير. من قلبي هج الطير تايه بلا مرسى، وقفت في المفترق وناديت بعلو الحس. مين اللي بيا حس؟ احنا البشر ماشيين جوه الحياة نترس، على قهوة في السيدة
ذات المحية نفيسة، شربت واحد شاي وضحكت من بلواي ومعاركي وحروبي، نفضت في جيوبي ومشيت بلا مقصد، أرصد وشوش الناس وأغني لجياعها، أرصد وشوش الناس وأغني لجياعها، وكل ما امشي دروب ألاقيني برجعها وعشقها بزيادة، مهما تكون سادة بغني للسادة، أصحاب مقام الرصيف والعشة والهامش اللي يماليهم حصر، أنا ابن أفقر ناس عدوا عليك يا مصر، أنا ابن أفقر ناس عدوا عليك يا مصر، أنا ابن أجدع ناس عدوا عليك يا مصر، ابن السنين البور والستر والمستور والسكنة جوه القبور، صوتي مهوش محشور، هنطق بهمي وصور أكيد بمعنى شور، وشور في أمرك تشاور على الحق بيدك تشاور، واكسر في ظلمك أساور، وياك تهادن تحاور، وبحق ابنك تضحي على الطبلة صحر وصحي، يا كلمة في لساني صحي، المشي في الفجر صحي، وامشي تشوف المقدر، قالوا في الأمثال اللي يعيش أهو ياما يشوف، واللي مشي أهو شاف أكتر. شكرا. شكرا سالم، وسعد وسعدنا برغم احيانا بعض الامور التي تثري الليله او تثري الامسيات الشعريه. الشكر موصول ايضا لكل من حضر من جمهور المعرض، ونتمنى ان يزداد الجمهور، لا ان يزداد الشعراء ليستمعوا لانفسهم، نريد ان يزداد وان يزداد هذا المعرض بالجمهور الذي يستمع الى الشعر، والشعر فضاء واسع لابد وان نحلق فيه جميعا. شكرا لحضراتكم، شكرا للدكتور شريف الجيار الذي منحني هذه الفرصة لأن أقدم هذه الأمسية، لأني أحب الشعر وأحب الشعر أيضا. إلى اللقاء. هي مسابقة رقم 2. المسابقة رقم 2 جاهزين؟ قولوا جاهزين. نبدأ بالصبيان ولا بالبنات؟ مين اللي هيكسب فيها، الصبيان ولا البنات؟ نبدأ بالبنات ولا بالصبيان؟ اوكي بالصبيان. ادي وشك جميل للناس، بص رجليك يا حبيبي، حلو شايف رجليك كويس؟ قول لهم دول كام؟ نهار اسوح، نهار اسوح، انت شغال فيها الليمبي ولا ايه؟ دول 4؟ انت على كده بتمنى ولا ايه؟
انت يا ابني بطل تضحكني خليك ساكت. قال لي 9 10 الواد ده ما بيعرفش يعد خالص مهنج مالكناش دعوه بيه. خلاص خلاص انا كنت بهزر معاه هو عارف ان هما 2 بس هو بيهزر معايا هو دمه شربات يعني. استاذه نعمل مسابقه؟ نخلي الواد ده يبتدي ولا سيادتك؟ اي حد. نخلي الراجل ده يبتدي؟ بس انا قلت الواد كان مبصص لي بصه كده خفت. يوم يلا ادي وشك جميل للناس وقول يا شاويش يا اللي ماشي هش الوزه هش. قول يا شاويش هز الوزه هش. الواد ده بيكروت. تاني يا شاويش يا اللي ماشي هش الوزه هش. قول يا شاويش هش الوزه هش. حبيبي في جمله ما قلتهاش. يا شاويش والموت قرب وهي اعتصر وارتدي
المؤرق عند احتدام ولا تبقى مثل الشعاع المؤرق عند انبهام الفضاء الشريد، ولا تنصهر كشموع التنهد عند انصهار الوميد الوليد. ستأوي إليك طيور الفيافي وتسري بك الروح نحو البعيد. مساء عابر لحزن مقيم، مساء مطل على شرفة، وليل بلون الحنين المعاد، ومقعد صمت بلا بسمة، وسور وأفق بغير امتداد، وقلب تراءى على وحشة، وعين مهيئة للسهاد. فمن ذا الذي تنتشي روحه بأن تتبعثر عبر البلاد، وأن تتمزق في كل ضرب، وأن تترنح في كل واد. تناثرت فوق رحيق الأمان، وأسلمت عمري لسجن الفؤاد، وأشعلت روحي بلا جمرة، فما كنت غير انطفاء الرماد. وقلت أعود كطير الأساطير، أمسيت شيخا بثوب الحداد، تدثرت بالحزن خلف جفوني، وأسبلت قلبي أطل الوداد. ومن عجب كيف أغويت نفسي، وكيف أعاود هذا العناد. أنا من رأيت ارتحال الرحيل، وأدركت أن ابتداني ابتعاد. أنا من صحبت المعري ونيتشا، وأحسست وسط الزحام انفراد. فما لي انتفاع بصمت الذين مضوا لليقين وطيب الرقاد. أليس الكلام ابتلاء الكليم، وهذا الصهيل ابتلاء الجياد. سأفتح أفقا على غير مرأة، سأفتح أفقا على غير مرأة، وأسري بليل على غير هاد. أعطق عطر الفناء العجول، وأعصر خمرا بكأس النفاد. قصيدة أخيرة. أنا راحل بعد القصيدة. أنا راحل لا تسألي كيف التقينا في ربى الصمت البعيدة. أنا راحل لا تسألي كيف التقينا في ربى الصمت البعيدة، ولتسكني فوق ارتعاشة أضلعي في أنة القلب الشريدة، ولتمتطي دمع المسافر في المدى، ولتشعلي جمر القصيدة. الأفق أغنية يبوح بها الصدى لمدائن الروح الفقيدة، تهوى فراشات التسكع في الفضاء تناوش النار الوميدة. هل في ابتسام الفجر عود للرؤى، أم في انطفاء البدر أحزان جديدة؟ شكرا. جميل أن تمنح الأم أولادها فرصة لأن يستمعوا للشعر، ربما تكون هذه البداية والانطلاقة مع الاستماع أو الكتابة للشعر. أيها الشاعر، ربما قال البعض إن الشعر يغنيني عن الغناء والموسيقى والفن التشكيلي حتى. رأيت حجم المسؤوليات الملقاة عليك أيها الشاعر، أنت تأخذ العين والسمع والبصر والفؤاد. أهلا بكل من يأتي إلينا وتزدان الجلسة به وهذه الأمسية. الآن معنا الشاعر سالم الشهباني، فليتفضل. شكرا جدا، بشكر الهيئة العامة للكتاب، اسمحوا لي أنا أقعد قدامين على السلم، مش حركة يعني، بس احنا اتفقنا اتفاق وما تنفذش، فاسمحوا لي أقول للناس دي شعر بعد إذنكم. ولقد ذكرتك والجراح نواهل مني، ورصاص الغد يقطر من دمي. ما بقيتش عارف جيش معاوية من علي، مسلم ورافع سيف في وش المسلمي. ازاي هواجه ربي وايديا متلطخة بدمك؟ ازاي هجاوب عن غيابك؟ والسؤال لو تسأله امك، ازاي وايدي بتحضنك وسط الفرح؟ ازاي سمحت الخنجر يضمك؟ يا صاحبي وابن ابويا وامي، وصرختي وقت الالم
ودمعتي وقهري، انا كنت ظهرك في الرصاص وكنت ظهري. مين اللي فرق في الطريق والحلم واللمة؟ مين اللي قالك اني كافر وان دمي حلال وواجب وان صورتك في غيابي هتبقى تمة؟ مين اللي قالك اني كافر اقنعك تقتل بايدك غنوتك؟ انا لسه فاكر فرحتك وايديك بتحضني وانا طفل حافظ جزء عمة. انا لسه فاكر يا صديق، انا لسه فاكر لعبنا والجري في الحارة والزينة والانوار واللمة ساعة الفطار شايلين صجان الكعك والضحكة سيالة. انا لسه فاكر يا صديق اول رسالة البنت كتبتها، اول شعور في القلب دب وايديك بتعدل في قميصي وتبتسم وتقول حب حب. مين اللي علم قلبنا الكره؟ مين؟ مين اللي علم قلبنا الكره؟ مين؟ مين اللي فرق في الوشوش والاسم؟ مين؟ مين اللي خلى موتي هم؟ احلف برب الكون يا اخويا لان بسطت ايديك بموتي يحرم علي دمك، لان بسطت ايديك بموتي يحرم علي دمك. لله دري يا ابن امي وقلبها المفطور، عكاز ابويا وظهره في الشدة، ودي حرب بين الظلام والنور مش حرب بين الايمان والردة. ابو بكر واقف والصحابة طيور، بالليل هنوصل غاية الشدة، الفرق شاسع يا صديق. وانظر بين ايد بتحرق وايد بتزرع وردة. قال الرسول لأسامة بيعاتبه: أشققت قلبه يا أسامة؟ أشققت قلبه ازاي تواجه ربنا يوم القيامة؟ إن جت شهادته بلا إله إلا هو ترميك بذنبه، الأرض أمه وحضنها لابد هيسعنا، أدي الطريق والمدرسة والبيت، وأدي كلمة فضلت طيبة بتجمعنا. مديت كفوفي للمياه أسقيك، وقفت شجرة شجرة في الشموس أحميك من هد ضلة شملنا ضيعنا، شبكت إيدي أرفعك للسور وقسمت مصروف الفرح وياك. رمتني ليه بالظلام مكسور؟ رمتني ليه بالظلام مكسور وانا كنت واهب كلمتي لغناك؟ كان طفلي ماشي في طريق النهر شايل في كفه شتلة الرمان، جاله رصاص العدو من الظهر، شعرة معاوية في قميص عثمان، الفتنة الفتنة والدماء المهر. افرح بهذا النصر يا سلمان، الأمة ماشية في طريق أخبر، الأخ قاتل والسجين سجان، شفنا شيوخ شيوخ تعتلي المنبر أخطر من الأعداء على القرآن، شفنا شيوخ تعتلي المنبر أخطر من الأعداء على القرآن. الجرح عميق والدم العربي رفيق، لن أنكر أن الجرح عميق والدم العربي رفيق، وبأني قد قايضت الريح على وطني فاختار مماتي لم أتردد، أعطيت الريح الخنجر فأراد الريح الموت الباردة، نزع اللحم فلم أتألم، كسر العظم فلم أتألم، مص دمائي لم أتألم، مد الريح يديه إلى هدب الوطن المخبوء بقلبي فصرخت بكيت اجتست الوديان، تحولت لهيبا ومضغت الريح، لكن الوطن المخبوء بقلبي قطع أوصالي فأتيت إليكم أترجل دمعي، الجرح عميق والدم العربي رفيق. ونطقت باسمك نرجو الهدوء والاستماع الجيد للشاعرة. ونطقت باسمك ثم غبت عن الوجود، يا مصر
أنت الوردة الحمراء في دمنا، تعالي واخرجي من أي جرح ترغبين، من القنابل في الغروب، من السنابل في الشروق، كأسا تعتق كل يوم في التعب في وجه سمراء المحيا، كأسا تعتق كل يوم في الوجع في وجه سمراء المحيا في التعب، ثوب الخبيز مذركش بأصابع خمس ورائحة العجين، هنا يمر النيل صديقا أمين، فلتكتبي أني قتيلك هاهنا هاهنا، وقف المغني وانحنى. عظمت نسبا بك الأسماء، أنا إن مدحتك لا تفيك مدائح، ولئن فديتك لا تفي آباء. يا صفوة الرحمن مذ نطفت به وتضوعت بين الورى واسماء، كل الخلائق إن تسامت فطرة ستراك نورا والطريق يضاء. أولست من هز السماء عروجه وطأ الجلال على السماء مضاء، ميل القلوب إلى رحابك فطرة فطرت عليها والقلوب هواء. ونادى خطاك على الثرى من سره ري الحياة ونورها الوضاء، قرآن تمشي والصحابة تقتدي والسلسبيل السنة الغراء. وجعلت في روض البيان أميرهم فإذا الصحابة كلهم وزراء، ورسمت ضربا للهدى ببلاغة وفصاحة يعيا لها الحكماء. أولست من شق الملاك بصدره باب العلوم يعلم النجباء، هم أخرجوك وأنت كف ورودهم والنور في الوجه الرضا لألاء. قلبي فداك وأنت تدمى داعيا وعلى المدى يغرى بك السفهاء. عتاس يعرف أنه لنبيه والكرم يشهد والحصى والماء، ما دمدمات الأرض إلا غضبة وملائك الرحمن والأجواء. لكنك المبعوث فينا رحمة من رحمة ما مسها بغضاء، فرجوت ربك لا يميت قلوبنا فإذا القلوب لنوره أسراء. لا شيء يسهل وصفه هذم ومن جلل الصفات الحرف والشعراء. فصغير فضلك للفضائل سيد وغراس عفوك أنتم الطلقاء. أنا لا أسوق لنور نورك حجة كي يبهت الكفار والجهلاء، تحتاج كيف وأنت من علمتهم منع الأذى ما استشرت الأقذاء. والطب خلفك حابيا متلعثما ليقر طبك والبلاء سقاء. علمتهم أن الحياة غراسهم ولهم تعد الجنة الفيحاء، من علم الدنيا بنور حيائه الله يمنع للورى ويشاء. لكم استعنت بطب وصلك شافيا فشفى العضال وأورقت عجفاء، وإذا تضيق أضأت نورك في دمي فتكاشفت من عرقه الظلماء. فأنا المريد صبال شربة لا ظما يا ساقيا والعاشقون ظماء. ناولت مدك مطرعا في رحمة وسألت تحت العرش والفقراء، وبسطت ودك للضعاف تفيأوا وتسامقت في ظلك الأفياء. فصل المريد إلى مقام الكشف إن تأذن له يا أيها الوجاء. أشكو إليك بما تفيض جوانحي وإليك بعض الله مدرجاء. المسلمون ديارهم ضاقت بهم
وتناهشت لحم الكرام جراء وطئت تتار ديارنا أورادنا ذبحت هنا ودمشق كالفيحاء برما يرف صغارنا ذبحا بها رف الحمائم والمدى خرقاء من للصغار على اللظى تكوى الوجوه ونورها وتقطع الأعضاء أحبابك الأولى بنور رسولهم لنظنهم وترا وهم فرقاء فاشفع لنا عند العليم فكم ترى أحبابك استمر الذنوب وباء لو كنت حيا بيننا لبكيتنا حتى ارتوت من دمعك الصحراء رأس المؤذن عندنا مقطوعة صار الأذان بأمرهم ما شاء والفرح ما زار الديار لصبية لا جرم إلا أنهم أحياء لم تكتح العين البنات ففي المكاحل عظمنا والملة الغراء بوح المريد بديل قطع وريده فالساق تنمو والسموم لحاء. سالم احنا لنا عندك دقيقتين. انا قلبي قال يا خبر تهت في زمان العبر وشفت منه العبر الهم فيه عبر حللت في المختبر وكشفت على قلبي قال لي الطبيب علتي يا خلق من وحدتي وقلة الاحباب بفتح سبع ابواب سبع شعوب اسمي جسمي مياه وتراب لكنه لا مخدر انا اللي جيت الحياه بضحكتي مبدر الحزن فاض هدر مش حوجه نتقدر وكل شيء مكتوب بالسنتي متقدر من قلبي هج الطير تايه بلا مرسى سلمت بالخمسه وحلفت بالعشره صاحبت ناس ذهب ذهب وعرفت ناس قشرة العشرة ما تهونش إلا عن الخيل في الوش هو باين طيب أمير صادق أبيض كأنه مراية في الظهر سلاية وادي الحكاية لغير من قلبي هج الطير تايه بلا مرسى وقفت في المفترق وناديت بعلو الحس مين اللي بيا حس إحنا البشر ماشيين جوه الحياة نترس على قهوة في السيدة ذات المحية نفيسة شربت واحد شاي وضحكت من بلواي ومعاركي وحروبي نفضت في جيوبي ومشيت بلا مقصد أرصد وشوش الناس وأغني لجياعها أرصد وشوش الناس وأغني لجياعها وكل ما امشي دروب ألاقيني برجعها وعشقها بزيادة مهما تكون سادة بغني للسادة أصحاب مقام الرصيف والعشة والهامش اللي يماليهم حصر أنا ابن أفقر ناس عدوا عليك يا مصر أنا ابن أفقر ناس عدوا عليك يا مصر أنا ابن أجدع ناس عدوا عليك يا مصر ابن السنين البور والستر والمستور والسكنة جوه القبور صوتي مهوش محشور هنطق بهمي وصور أكيد بمعنى شور وشور في أمرك تشاور على الحق بيدك تشاور واكسر في ظلمك أساور وياك تهادن تحاور وبحق ابنك تضحي على الطبلة صحر وصحي يا كلمة في لساني صحي المشي في الفجر صحي وامشي تشوف المقدر قالوا في الأمثال اللي يعيش أهو يا ما يشوف واللي مشي أهو شاف أكتر. شكرا. شكرا سالم وساعدنا برغم احيانا بعض الامور التي تثري الليله او تثري الامسيات الشعريه. الشكر موصول ايضا لكل من حضر من جمهور المعرض ونتمنى ان يزداد الجمهور لا ان يزداد الشعراء ليستمعوا لانفسهم نريد ان يزداد وان يزداد هذا المعرض بالجمهور الذي يستمع الى الشعر والشعر فضاء واسع لابد وان نحلق فيه جميعا. شكرا لحضراتكم شكرا للدكتور شريف الجيار الذي منحني هذه الفرصه لان اقدم هذه الامسيه لاني احب الشعر واحب الشعراء ايضا. الى اللقاء.